انا عدوزتي كتبقى تحشي ليا الهضرة بزاف وكتضرني بها حيت ضرتها. كنت صحراويه وانا صحراويه وانا ساكنة مع اختي سهام. صافي نقول واحد القضية، المراة عدوزتك عليك بالاحترام والتقدير، ياك؟ غتقول يا خويا كمال لا، النتيجة ديال انك تسكني مع عدوزتك هي هذه، متطابقة هامة باش قريناها في ال quatrième. المراة اللي كتجلس مع عدوزتها غيوقع ليها هذا الشيء، لا اقل ولا اكثر. الحاجة الوحيدة والخطوة الايجابية اللي غديرها في حياتك، ما تبقايش تركزي على عدوزتك، حيت ما عندك ما تغيري فيها. وحده عندها 60 عام عاشت في هذاك الامور كما بغات، ما غاديش تغيري فيها شي حاجة. ولا حكرتي انك تقلبي على الرضا ديالها، تما مشيتي وتما ضيعتي حياتك. انا نصيحتي لك شناهي؟ نصيحتي لك اختي هي انك تحاولي ما امكن تمشي تقراي ولا تمشي تخدمي ولا تعلمي حرفه، ما تبقايش دوزي معاها النهار كامل. هذه هي نصيحتي لك باش تبقاي انت واحد الانسانة كتفكر بالعقل والحواس تيبقاو لك، حيت لو بقيتي انت وياه صبنتي داويه، جففتي داويه، طيبتي داويه، ما طيبتيش داويه، عمتي داويه، ما عمتيش داويه، ما عندها ما يداريه، حياتها سالاتيه، خاصها تقابل ولادها وبناتها. صاحب بناتها الله يرضي عليهم، راه حنا عارفين والله واخا يكونوا محيدين لهم السنان كاملين، بناتي الحادقات والواعرات، ما كايناش على ام مغربية كتعاير بناتها. ولادها مساكن ما عندهم زهر، وعيالات ولادها مساخيط الوالدين، جاو عفطتهم كحلة ما يعرفوا يديروا حتى حاجة. على ايامنا السيناريو كيرجع. انا نصيحتي لك خرجي من هذا المستنقع، راه حيت ما غتستافدي والو والله، واخا تقطع يدك وتعطيهم ليها والله لا دارتك بحال بنتها. قليل، واحد النسبة قليله اللي قدو يخليو ولا يحيدوا الحواجز بينهم وبين، فهمتي؟ كيكون فيها الراجل عنده راي، كيكون ولدها شخصية، كيكون بزاف الامور متعلقه براجلك. حيتاش انا كنقولها ونتحمل المسؤولية ديالها، والذي لا رب سواه. اما انت ما عندك القدرة انك ترضي عدوزتك، عند الوحيد اللي عنده القدرة هو ولدها، يوقفها عند حدها. سالينا، حياة باينة وواضحة. الا كنت انا غنسكن مع عدوزتي غنهضر مع ولدها. حنا عارفين امك لاله الاميرة، حنا عارفين امك واعرة، حيت ما كاينش شي ولد غيقول على امي خايبة، واخا تكون كضرب طاسه، غيقول امي ما عندها زهر، امي هذه، امي، فهمتي؟ حنا ما غنناقشوش في امك، امك وعقليتها فوق راسنا، وتبارك الله عليها جابت لنا سيد الرجال اللي غياخذنا ونكملوا مع حياتنا، ياك؟ بهذا المنطق عاد تيقرا ود عمي راه زين، ماشي حيت امك ما مزياناش، لا انا فيا بوغطاط وكنوض بالليل وكنبدا نقمش. رجعي راسك مسطيه اهون من انك تمشي تسكني معاه، قسما بالله والذي لا رب سواه. سير الله يسهل عليكم، ال message ديالي راه واضح وباين، ولا ما ديروا لي العقص. غادا هازه كرصون وغادا عند عدوزتك، اش بغيتي دير لك الرفيسه؟ وخدمي عليها، لا بغات تخدمي عليها.